السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصبحكم الله بالخير جميعا. الذي كفاك فيما مضى من عمرك سيكفيك فيما بقي من عمرك. اطمئن ولا تخاف ولا تقلق. الرزاق موجود سبحانه وتعالى، ولا تبالغ في التفكير في أمور الدنيا. كم من أزمة خفنا منها وعدت، كم حمانا سبحانه وتعالى، وكم رزقنا، وكم وسع علينا جل وعلا، وهو الرزاق جل وعلا سبحانه وبحمده. فيا أخواني، فكروا في أمور الماضي قديما. منكم من كان يعني في الابتدائي، ثم انتقل إلى المتوسطة، ثم انتقل إلى الثانوية، ثم بدأ يفكر كيف أحصل على وظيفة، ثم جاب لك الله سبحانه وتعالى الوظيفة، ثم فكر كيف أتزوج، ثم زوجك الله سبحانه وتعالى، ثم فكر كيف يأتيني أولاد، فأتاك الله سبحانه وتعالى بأولاد. وكذلك على المستوى النسائي، من النساء من تقول مثلا كيف يرزقني الله سبحانه وتعالى بزوج، فرزقها الله سبحانه وتعالى بزوج، والآن عندها أولاد ما شاء الله يملون البيت. الله سبحانه وتعالى هو الذي ضمن لنا الأرزاق وحمانا وكفانا في الماضي، لكن نحن ننسى، نحن نغفل. ففي المستقبل الله سبحانه وتعالى سيكفيك كما كفاك ما كان في الأمس. شوف الآن الماضي يا أخوان خلاص انتهى، مع أننا كنا في ذلك الوقت نفكر. اللي ما عنده وظيفة كان يفكر كيف أحصل على وظيفة. الذي كانت وظيفته بعيدة عن أهله يفكر كيف ينتقل إلى أهله وهو الآن بجانب أهله. الذي لم يتزوج يفكر كيف يتزوج وهو الآن متزوج. الذي ليس عنده أولاد يفكر كيف يأتيه الأولاد وهو الآن عنده أولاد. الذي ليس عنده سيارة يفكر كيف يشتري سيارة وهو الآن يملك سيارة، وهكذا. الذي كفاك ما كان في الأمس سيكفيك في غد. ولهذا يقول الشاعر: سهرت أعين ونامت عيون في أمور تكون أو لا تكون، إن ربا كفاك ما كان بالأمس سيكفيك في غد ما يكون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم، وأن يعلق قلوبنا به سبحانه وتعالى، وأن يلهمنا رشدنا، إنه جواد كريم. شكرا لكم.